السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بطلعكم على 3 طرق لتحويل الصور الكلامية إلى مستند وورد. الطريقة الأولى باستخدام برنامج مايكروسوفت أوفيس ون نوت. في البداية فتح برنامج ون نوت، إرفاق الصورة المراد تحويلها في الصفحة الجديدة عن طريق الدراج أو القيام بعملية نسخ ولصق للصورة. اقرأ على يمين الصورة باستخدام الفارة أو الماوس واختر نسخ النص من الصورة. قم بإنشاء صفحة جديدة للصق محتوى الصورة. نستطيع تكرير الخطوات لعديد من اللغات عدا اللغة العربية. الطريقة الثانية باستخدام برنامج مايكروسوفت وورد. أولا فتح برنامج الوورد، إضافة الصورة المراد تحويلها إما عن طريق إدراج أو نسخ ولصق الصورة، تحديد النص ومن ثم حفظ الملف على هيئة PDF. قم بفتح الملف عن طريق الذهاب إلى ملف ومن ثم إلى فتح، واختر الملف PDF الذي تم حفظه. قم بالضغط على كلمة OK لإنهاء العملية. هذه الطريقة لا تشمل الصورة ذات المحتوى باللغة العربية. الطريقة الثالثة باستخدام موقع جوجل درايف. قم بفتح متصفح جوجل ثم قم بالضغط على برامج جوجل واختر درايف. قم بإرفاق الصورة عن طريق نسخ ولصق الصورة. بعد انتهاء من تحميل الصورة انقر على يمين الصورة واختر فتح عن طريق مستند جوجل. هذه الطريقة مناسبة لتحويل الصور ذات المحتوى باللغة العربية.